ياه عالذكرى وعلى اللي عدى كأنه لسه امبارح. حتى الحنين للذكرى الحلوة بيكون جارح. العيب مش في الذكرى، العيب في ان اللي كانوا موجودين غابوا، اللي راحوا واللي فرقوا واللي هجروا بعد ما في القلب عاشوا. غريب تكمل في الدنيا ببصمات ومشاعر انسان امبارح، وتبص على الانسان الجديد منك والفرق الشاسع، فتحس بفراغ، فراغ جواك واسع. غريب تسلم على نفسك في الصور وتودع نفسك في أماكن الماضي. غريب تفلت منك دمعة وانت بتشوف طيفك في الأماكن، وتشوفه بيبتسم وبرغم الوجع تقول راضي. وتلاقي القدر أمره غريب بيتغير ببطء وبشكل عجيب، وتعرف السر في كونه ليه دايما قاضي. سلام عالذكرى، سلام عالذكرى وسلام عالحلو اللي كان فيها. لسه الإخلاص ليها ولسه الحنين معناه ما بيكملش غير بيها. الحلو، الحلو قبل الوحش ساب ندباته في غرف الذكرى بكل ألوانه وتفاصيله وكل حاجاته. ميزاته إن في وقت الألم ليه مواساته، بس تغادر أرض الذكرى الطلقة بينها وبين القلب مفيش، فما تعرفش تقول فرحان ولا حزين. كل القصة، كل القصة تلمسك رعشة حنين، بس تقول قدر وراضي فما بيديش. جسمك عايش الحاضر والجزء الباقي من روحك اتعاش كله في الماضي. ذكريات وأيام جميلة وحكايات ولا ألف ليلة. شفت الدنيا ودقت الحب، شفت عذاب وسنين القلب، مكتوب عليا أدا وجراح، أداوي الناس علشان ترتاح. لفيت بلاد وبلاد بلاد، لفيت بلاد بلاد وبلاد بلاد. لا شفت أحباب ولا شفت أحباب.